بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم طلاب وطالبات الصف الأول الإعدادي. النهاردة إن شاء الله هناخد درس مهم جدا هو relation between two angles. هنتعرف على النهاردة إن شاء الله 3 relations. أول حاجة هناخد two adjacent angles، بعد كده هناخد two complementary angles and two supplementary angles. ال 3 relations مهمين جدا ولا يخلو منهم أي امتحان. النهاردة إن شاء الله هنتعرف على ال relations التلاتة، وهنكمل الحصة اللي جاية بإذن الله relations between two angles. ما تنساش تعمل لنا لايك وشير وسبسكرايب في القناة عشان تدعمنا لتكملة شرح ماث أولى إعدادي. relations between two angles، احنا في سنة أولى إعدادي بندرس 4 relations. النهاردة إن شاء الله هنتعرف على 3 relations. أول relations عندي يا مستر adjacent angles، دي أول relation هندرسها. تاني حاجة two complementary angles، يعني complementary angles. supplementary angles، خد بالك إن supplementary angles وال complementary angles بنستخدمهم في ال adjacent angles. يعني ممكن يكون عندك two adjacent angles تلاقيهم complementary، two adjacent angles تلاقيهم supplementary angles. بس يعني إيه adjacent angles؟ adjacent angles هما two angles بيشتركوا في حاجتين، الحاجة الأولانية common vertex والحاجة التانية common side. شكلهم بيبقى عامل كده. لو أنا أخدت array وسميته أو angle وسميتها ABC، ممكن أرسم array تاني هنسميه BD. أصبح عندي two angles، الأنجل الأولانية ABC والأنجل التانية CBD. طبعا واحنا اتفقنا إن احنا ممكن نقرا الأنجل بكذا طريقة، يبقى ممكن أقراهم تاني DBC and CBA. هتلاقي التو انجلز اللي انا قريتهم دول مشتركين في common vertex، في عندهم common vertex اللي هي البي، وكمان عندهم common side اللي هو BC. يبقى خد بالك الاولانيه ABC والتانيه CBD او DBC. هتلاحظ ان السايد BC ده مشترك بين الانجل الاولانيه اللي هي ABC والانجل التانية اللي هي DBC، وكمان مشتركين في الانجل B. طيب الضلعين BA و BD أو two sides BA و BD بتلاقي ده في ناحية وتلاقي ده في ناحية، وهنتكلم عليهم برضو. يبقى عندنا two angles ABC و CBA. خد بالك R2 angles مستر بنسميهم adjacent angles. خد بالك ان ال B is a common vertex، وكمان ان ال BC ده is a common side، يعني ال ray BC is a common side. تاني relation معانا هو ال complementary angles. ال complementary angles زي 30 degrees و 60 degrees. Their sum مستر is equal to 90 degrees. يعني لو انت هتجمع الأولى بلس التانية يا مستر هتديك على طول 90 degrees، يعني هما الاتنين بيعادلوا يا مستر right angle، لأن احنا درسنا قبل كده إن the measure of the right angle is equal to 90 degrees. طيب لو أديتك 45 degrees يبقى الكومبلمنتري بتاعها هتلاقيها 45 degrees، 80 هتلاقيها 10 degrees. كل دول are complementary angles. يبقى يعني إيه complementary angles؟ are two angles their sum is equal مستر 90 degrees. بناخد نوت مهمة جدا، لو خدت ال two angles 30 degrees و 60 degrees ممكن نعبر عن الكلام ده بكذا طريقة. ممكن أقول 30 degrees complements، بناخد verb من كلمة complementary. complements complements مين يا مستر؟ 60 degrees، يعني بتوصلها ل 90 degrees. وممكن نقول كمان إن 30 and 60 degrees are complementary each other. يعني لو سألتك على ال complementary angles مستر ل 30 degrees هتقول لي هي 60 degrees، ولو سألتك على ال complementary angle ل 60 degrees هتقول لي على طول هي 30 degrees. طيب لو كان عندي angle وأنا محتاج أحسب ال complementary angle ليها، كل اللي هتعمله just مستر subtract this measure from 90 degrees. كل اللي عليك انك هتعمل subtract للميجر الموجود عندك من ال 90 degrees. وبنلاحظ حاجة مهمة جدا، ان انت لما يكون عندك الانجل دي 30 degrees acute هتلاقي الكومبلمنتري بتاعتها acute. وطبعا لما يكونوا هما الاتنين complementary
وفي نفس الوقت equal in measure هتلاقي كل واحدة فيهم equals 45 degrees. طيب ولو سألتك على ال complementary angle لل 90 degrees هتلاقيها على طول 0 degrees. ليه؟ لأن احنا قلنا لو اديتك 90 degrees عشان تجيب ال complementary لل 90 كل اللي عليك هتقول 90 minus 90 is equal to Mr. 0 degrees. يبقى ما تنساش ال acute angle ال complementary بتاعتها لازم تكون acute، ولو هما two complementary angles وكمان هتلاقيهم equal in measure or congruent هناخد الكلمة ديت برضو هتلاقي كل واحدة فيهم equals 40 degrees. Next to supplementary angles. ال supplementary angles شبه ال complementary angle. يعني يا مستر their sum is equal to what? is equal to 180 degrees. يعني بيكافئ يا مستر straight angle. يعني لو قلت لك 30 degrees يبقى على طول ال supplementary بتاعتها هتلاقيها 150 degrees. لو انت عملت adding 30 plus مستر 150 هتديك على طول 180 degrees. يبقى لو سألتك the supplementary angle of 30 degrees is يبقى علشان تجيب ال supplementary angle بتاعتها just subtract 30 from 180 degrees هتديك على طول 150 degrees. كمان زيها 45 degrees and 135 degrees. خد بالك 80 degrees and 100 degrees كل دول لو جمعت أي اتنين في دول هتديك 180 degrees. يبقى ما تنساش كل دول أو أي زوج من دول اسمهم يا مستر are supplementary angles. بناخد نفس النوتس اللي خدناها هناك 30 angle or 30 مستر degrees supplements. بناخد الفيرب supplements مستر what 150 degrees. بنقدر نقول على 30 degrees وال 140 وال 150 degrees supplement each other. يعني لو سألتك على supplementary angle لل 30 degrees هتقول لي على طول 150 degrees. ولو سألتك على supplementary angle لل 150 degrees على طول هتقول لي 30 degrees. بناخد ملاحظة مهمة جدا أو نوت بنقولها لو أنت عندك acute angle زي 30 degrees هتلاقي ال supplementary angle ليها لازم تكون obtuse، ولو عندك obtuse زي 135 degrees العكس صحيح هتلاقي ال supplementary angle ليها 45 degrees. ولو عندك ال supplementary angle 180 degrees يعني straight angle على طول هتلاقي ال supplementary angle ليها 0 degrees. أول exercise معايا بيقول لي complete the following. number 1 بيقول لي the angle is طبعا دي احنا خدناها المرة اللي فاتت is a union of two rays with the same starting point. ممكن تعبر بأي أسلوب أنت عايزه. يبقى هقول له كده is Mr. the union of two rays with the same starting point. طيب number 2 بيقول لي the measure of the straight angle. طبعا كلنا عارفين ال straight angle بكام ب 180 degrees. طيب and the measure of the zero angle is equal to 0 degrees. هو حاطط لك علامة degrees. number 3 the measure of the right angle is equal to Mr. 90 degrees. كل المعلومات دي احنا خدناها المرة اللي فاتت. طبعا كلنا عارفين يا مستر ازاي نعرف الاكيوت انجل. الاكيوت انجل بتبقى محصوره between 0 degrees and 90 degrees. يبقى هو خد بالك هو قال لك ايه the acute angle is the angle whose measure is less than يعني اقل من كام مستر 90 degrees and more than طبعا 0 degrees. number 5 بيقول لي the two complement angles are two angles whose sum of their measures is طبعا whose sum or their sum is equal to Mr. 90 degrees. طب والsupplement angles يا Mr. are two angles whose sum of their measures is Mr. 180 degrees. number 7 بيقول لي the two adjacent angles formed by a straight line عندك straight line and a ray with a starting point on this straight line are طبعا هتقول له supplementary angle supplementary والحتة دي نقدر نوضحها supplementary angles. يعني بيقول لي لو انت عندك يا مستر straight line زي كده عندي straight line
وجيت رسمت، إحنا هناخدها بالتفصيل بس مش النهاردة، وجيت رسمت يا مستر راي، هينقسم عندي لو أنا سميت الستريت لاين ده A مستر، ودي نقطة B ودي نقطة C، وخدت هنا D. طبعا أصبح عندي لو سميت الأنجل دي أنجل 1 ودي أنجل 2، دول الاتنين two adjacent angles، والاتنين هتلاقيهم supplementary angles. طب يعني ايه supplementary angles؟ their sum is equal to 180 degrees. يعني أنا أقدر أقولك إن measure of angle 1 plus measure of angle 2 is equal to 180 degrees. عشان كده لو اديتك واحدة فيهم تقدر تجيب التانية. يعني مثلا لو قلت لك measure of angle 1 مستر is equal to 20 degrees، يبقى على طول عشان تجيب measure of angle 2 just subtract measure of angle 1 from 180 degrees، لأن هما الاتنين يا مستر two supplementary angles، يعني their sum is equal to 180. أنا عندي واحدة ب 20 يبقى التانية هتبقى ب 180 مستر minus 20 degrees is equal to 160 degrees. الحتة دي إن شاء الله هنشرحها بالتفصيل. Number 8 عكس الكلام اللي احنا قلناه قبل كده، بيقول لي if the two outer sides اللي أنا قلت لك كل واحد في ناحية بالنسبة ل two adjacent angles of two adjacent angles are perpendicular، يعني هما هنا perpendicular ال adjacent. خد بالك قلت لك علاقة ال complementary بتخش في ال adjacent، وعلاقة ال supplementary بتخش في ال adjacent. هنا عندي هتلاقيهم ال two adjacent أو ال outer sides هتلاقيهم perpendicular يعني الانجل between them is equal to 90 degrees، والكلام ده أخدناه من grade 6. then these two adjacent angles are مستر طبعا their sum is equal to 90 degrees، يبقى are what مستر are complementary. يبقى الكلمة اللي ناقصة هنا complementary angles. complementary angles. Number 9 بيقول لي if the two outer sides of the two adjacent angles are not on the same straight line، يعني هما مش على the same straight line، يعني ما بيكونوش two supplementary angles، هندرسها برضو بالتفصيل. then these two adjacent angles are هتقول له على طول not supplementary angles. not هتقولها هتنفيها not supplementary angles. الجملة اللي بعد كده number 10 if the two adjacent angles are supplementary، يعني لو ال adjacent angles supplementary then their outer sides are on the same straight line. هتقوله كده on the same straight مستر straight GHT line. Number 11 if the sum of measures of two adjacent angles doesn't equal 180 degrees، يبقى هتنفي على طول on the same straight line، هتقول are not on the same straight line then their outer sides are مستر not on the same straight مستر straight GHT line. Number 12 the measure of the angle which is equivalent to مستر two right angles، يعني انت لو عندك two right angles يبقى معناها مستر 90 degrees plus 90 degrees، يعني هي بتعادل الكلام ده is equal to 180 degrees. هو بيقول لي the measure، يعني هو عايز الميجر هنا يبقى هتقول له 180 degrees. طبعا هيسألك على التايب على طول، كلنا عارفين ان هي straight angle، يبقى الكلمة اللي ناقصة هنا straight GHT angle. Number 13 the angle whose measure is 50 degrees، يعني انت لو عندك angle ب 50 degrees complements an angle of measure. طبعا احنا قلنا علشان تجيب ال complements او ال complementary angle لأي angle مديها لي just subtract this angle from 90 degrees، يبقى انت هتقول له 90 degrees minus 50 degrees كلنا عارفينها is equal to مستر 40 degrees. خد بالك هو مازال بيتكلم على ال 50 degrees and supplements، الكلمة ناقصة معلش the angle whose measure is، عشان تجيب ال supplementary angle لل 50 degrees just subtract from 180 degrees، يعني انت هتقول له 180 degrees minus 50 degrees is equal to 130 degrees. يبقى النقط اللي ناقصة الأولانية أو ال missing number الأولاني هو 40 degrees، وال missing number التاني هو 130 degrees. Number 14 بيقول لي the angle whose measure is what
complements the angle whose measure is 30 degrees. يعني هما الاتنين النقط اللي هنا والنقط اللي هنا هما الاتنين two complementary angles. طب عرفت ازاي؟ من الفيرب complements. طب يبقى عشان تجيب ال complementary angle لل 30 degrees طبعا كلنا حافظينها، يعني 90 degrees مستر minus 30 degrees is equal to what؟ is equal to 60 degrees. خد بالك بقى هو بيقول لي and supplements. طب هو بيتكلم على ال 30 ولا بيتكلم على ال 60 degrees؟ لا هو بيتكلم على الأولى اللي أنت جبتها 60 degrees. بيسألك على ال supplementary angle ليها. supplementary angle يبقى just subtract 60 degrees from 180 degrees. يبقى النقط هنا هتكون 120 degrees. Number 15 بيقول لي the angle whose measure is what complements the angle whose measure is what. خد بالك الاتنين ناقصين بس هتكمل بقى and supplements the angle whose measure is 150 degrees. يبقى انت هتجيب الانجل الاولانيه اللي هي الاساس مش دي، يعني الانجل دي ناقصه supplements angle اللي هي 150، يبقى انت هتجيب السبلمنتري ل 150، يبقى هتقول له على طول 180 degrees minus 150 degrees. على طول كلنا عارفين is equal to 30 degrees، يبقى انا هكتب هنا 30 degrees. طب يبقى ال 30 degrees complements what 60 degrees. Number 16 بيقول لي the acute angle complements. اللي مش عارف number 16 أو number 17 تحاول تدي لنفسك example. لو إن عندك أنت acute angle ولتكن 30 degrees، طيب هات ال complementary ليها هتلاقيها 60 degrees. طب دي يا مستر acute أنت فارضها من الأول. طب ال complementary طلعت نوعها إيه؟ برضو acute. طب ليه؟ because 60 degrees is less than 90 degrees، يبقى على طول هي acute. يبقى the acute angle complements acute angle زيها، يبقى الكلمة الناقصة هنا acute and supplements. هات ال supplementary لل 30. طب يبقى هتبقى كام؟ 180 minus 30 degrees is equal to Mr. What is equal to 150 degrees. ركز على 150 وتسأل نفسك what's the type of 150 degrees؟ هتلاقيها يا مستر obtuse angle. obtuse angle يبقى على طول هنا هتكتب كلمة obtuse ده لو مش عارف. بس بشكل عام in general لو انت عندك acute angle هتلاقيها supplements acute او سوري complements acute و supplements obtuse. ما تنساش. تعالى دي زيها بالظبط number 17 zero angle is complemented by. يعني يا مستر is complemented by يعني بيسألك على ال complementary angle. ال complementary angle للزيرو طبعا هي right angle يبقى 90 degrees، يبقى على طول هتكتب كده right angle. خد بالك ان هو بيسأل على النوع، يعني ما تكتبش 90 degrees هنا. right angle and is supplemented by what angle؟ هتكتب له طبعا straight. انا قلتها في الشرح قبل كده straight angle. يعني لو سألك على الزيرو degrees، لو سألتك على ال complementary ليها هتلاقيها 90 degrees هتلاقيها right. لو سألتك على ال supplementary للزيرو degrees هتلاقيها 180 degrees اللي هي مستر straight angle. number 18 بيقول لي the right angle is complemented by طبعا zero angle عكس اللي فوق بالظبط and is supplemented by طبعا right angle. طب يعني ليه supplemented by right angle؟ ال right angle أصلا 90 degrees. لو أنا سألتك على ال supplementary angle ل 90 degrees just subtract 90 from 180 يبقى is equal to 90 degrees. طب ال 90 degrees دي نوعها إيه يا مستر؟ نوعها right. يبقى أصبح عندك لو أنت عندك right angle ال supplementary angle ليها هتكون برضو right angle. وخد بالك ان انت لو عندك two angles والاتنين supplementary angles و equal in measure يبقى كل واحدة فيهم هتلاقيها ب 90 degrees. لكن لو انت عندك two angles والاتنين two complementary angles and equal in measure هتلاقي كل واحدة على طول ب 45 degrees. next exercise بيقولي choose the correct answer، وأسئلة choose مهمة جدا. بيقولي number 1 بيقولي the obtuse angle supplements what angle. طبعا قبل ما تكمل او قبل ما تختار ادي لنفسك example. حط هنا obtuse angle ولتكن 150 degrees وهذا السبلمنتري ليها هتلاقيها 30 degrees، واسأل نفسك نوع ال 30 ده ايه يا مستر؟ هتلاقيه acute. يبقى الانسر هي acute angle. يبقى الانسر الصحيحة هتكون عندك C.
Number 2 بيقول لي between any two distinct points we can draw what Mr. straight line passing through them. يعني لو انت عندك two points وليكن A والبوينت التانية B، تقدر ترسم كام لاين يا مستر مر ب A و B؟ هتلاقي تقدر ترسم لاين واحد بس، يبقى one straight line، يبقى الكوريكت انسر عندك هتكون B. Number 3 بيقول لي if measure A plus measure B is equal to 180 degrees، يعني هما الاثنين مجموعهم their sum is equal to 180 degrees، يبقى هما ايه؟ are Mr. Supplementary Angles. ما تنساش ده التعريف Supplementary Mr. Angles، يبقى على طول Supplementary Angles، يبقى الانسر عندك هتكون C. نمبر 4 لو محتاجة رسم ارسمها. بيقول لي بي اي perpendicular to بي سي، شايف الرمز ده اللي هو حرف التي مقلوب، اسمها is perpendicular to، يعني انت هترسم بي اي مستر as ray، هرسم بي اي كده وهرسم بي سي برضو نفس اللاين بي سي. طيب اللي طلع لي ايه يا مستر لو انا سميت ده بي اي وده هيكون بي سي؟ طبعا هما perpendicular، يعني الانجل دي يا مستر equals 90 degrees، ما تنساش، ودي علامة ال 90 degrees على فكرة. هو بيسأل على measure of angle ABC، ABC طبعا equals 90 degrees. وخد بالك the outer sides of Mr. the right angle are Mr. what perpendicular، العكس بقى صحيح. Number 5 بيقول لي if angle A supplements angle B وangle A برضو supplements angle C then angle B and angle C are what مستر؟ ركز معايا في دي علشان دي نوت مهمة جدا. انت عندك هنا حاجة ثابتة اللي هي angle A. angle A مستر supplements angle B، يبقى A plus B equals 180 degrees، وانجل A برضو supplements مستر angle C. خد بالك يبقى A plus C equals 180 degrees، يبقى على طول يا مستر ديت شبه النوت دي، شبه ايه؟ شبه يا مستر لو انت عندك 3 numbers، لو قلت لك مستر عندي A و B و C، وكان عندي A is equal to B وكان عندي A is equal to C، يعني ال B equals ال A وال C equals A. ايه الريليشن between ال B وال C؟ هتلاقي ان ال B وال C are equal، يبقى اصبح هنا يا مستر الثابت معانا اللي هو A، اشطب ال A خالص. طب الغريب هيسألك على ال B وال C هتلاقيهم equal and measure، يبقى على طول الانسر عندك هتكون A. Number 6 بيقول لي if measure of angle x is equal to 15 degrees، يعني هو مديك ال x ب 15 degrees then the two angles whose measures double measure of angle x. طب يبقى معناها double of measure angle of x، ال x ب 15 يبقى الدبل كام؟ 30. وبعدين بيقول لي 4 measure of angle x، يعني اعمل ال 15 دي times 4، 15 times 4 is equal to مستر 60 degrees. طب هو بيسألك على دول على ال 30 وال 60، لو عملت adding هتديك 90. طب يبقى ال 90 مجموعهم 90، يبقى هما مين يا مستر؟ two complementary angles، two complementary angles، يبقى الانسر عندك هتكون A. Number 7 بيقول لي if measure of angle A equals double of measure of angle B. خد بالك بقى A قد ال B مرتين، يبقى ال A هي الكبيرة، ركز في الحتة دي كويس. measure of angle A supplements angle B. خد بالك لو انت عندك two angles واحدة قد التانية مرتين والاتنين supplementary angles، يبقى هم على طول 60 degrees 120 degrees. اما لو كانوا complementary واحدة مستر هاف التانية او واحدة is double التانية قدها مرتين، يعني هتلاقيهم 30 degrees و 60 degrees اللي هو الاكزامبل اللي فوق. طيب هو بيسألك انت حدد مين الكبير ومين الصغير واحفظ الاكزامبلز ديت عشان تجاوب على طول، لكن هي ليها حل تاني ان شاء الله على حصة تانية هقول لك تتحل ازاي بكذا طريقة. طبعا احنا عندنا measure of angle A double measure of angle B، يبقى مين الكبير؟ ال A هي الكبيرة، يبقى ال A يا مستر هتبقى 120 degrees، طب ال B هتبقى بكام؟ ب 60 degrees. يبقى خد بالك هو بيسأل على ايه؟ بيسأل على ال B، يبقى على طول هتقول له 60 degrees، هتلاقيه جايب لك ال 120 degrees عشان نلخبطك، لكن الانسر هتكون B. نمبر 8 اخدناها في اول حصة، احنا قلنا قبل كده ان السيجمنت يا مستر is a subset of the ray، يبقى الانسر عندك هتكون C. نمبر 9 بيقول لي if measure of angle x is double of measure of angle y. مستر
and angle y is an obtuse angle then angle x is what. خد بالك هو بيسأل على يا مستر التايب بتاع الانجل x هيطلع كام، فانت على طول تحط لنفسك example. انت عندك measure of angle x double measure of angle y، والانجل y دي يا مستر obtuse. طيب حط لنفسك obtuse. الانجل y انا هفترضها يا مستر ب 120 degrees. طيب وهنجيب الانجل x بقى. طب هات الاكس بقى. طب هو بيقول لي x is double y يعني 120 times 2 is equal to 240. تعالى بقى اسأل نفسك ال 240 دي what's the type of 240 degrees؟ هتلاقيها is greater than 180 degrees and less than 360 degrees، يعني is lying between 180 degrees and Mr. 360 degrees. لو أنا عايز أصعبها بكتبها كده 240 degrees is greater than 180 degrees and less than 360 degrees. أنا دايما بقول للأولاد اعرفوا الحتة الأولانية بس، يعني هي is greater than 180 degrees تبقى هي إيه؟ صح، تبقى reflex angle. Next exercise بيقول لي write the measure of the angle which complements each of the angles whose measures as follows. يعني هو مديك ال complementary وبيطلب منك الانجل بكام. خد بالك بقى ان number 1 و2 و3 و4 و5 كل دول بيتحلوا بطريقة واحدة. هو عايز ال complementary angle، يبقى مستر just subtract from 90 degrees. يبقى أنا هقول له هنا كل اللي عليك هتقول له 90 مستر minus 30 degrees بكام؟ ب 6 degrees. هتكتبها هنا وهتلاقي نمبر 2 زي نمبر 1 هتلاقي هنا 30 degrees. طيب هتقول له هنا 90 مستر minus 48 degrees. طبعا ممكن تستخدم الكالكوليتر هتسهل لك الموضوع. دي هتبقى 10 minus 8 مستر is equal to 2، ودي هتبقى 8 minus 4 is equal to 4، يبقى تبقى 42 degrees. الزيرو degrees احنا عارفين الكومبلمنتري هي هتكون 90 degrees، وال 90 degrees الكومبلمنتري ليها هتكون 0 degrees. 22 and 1 half كل اللي عليك هتقول له 90 مستر minus 22 and 1 half. انا هعمل 90 minus 22 الاول وبعدين اشيل 1 half لان انا ما عنديش هنا مستر كالكوليتر. 90 minus 22 هتديك هنا 90 minus 2 is equal to 10 minus 2 is equal to 8، ودي هتبقى 8 minus 2 is equal to 6، يبقى 68. هتشيل منها 1 half تاني يا مستر، يبقى على طول هتديك 67 and 1 half degrees. طبعا ممكن تكتبها 67 مستر degrees and what ال 1 half ده لو فاكرينه degree is equal to 30 minute أخدناها قبل كده، ولو استخدمت الكالكوليتر هتسهل لك الموضوع ده. هنا برضو نفس الحكاية 25 and 30 مستر minute، يبقى كل الحكاية هتقول له كده 90 مستر minus 25، يبقى 10 minus 5 5، ودي هتبقى 8 minus 2 مستر is equal to مستر 6، يبقى 65. هتشيل منها 1 half يبقى 64 and 1 half degrees. خد بالك بقى ممكن تكتبها زي ما هو كاتبها كده ال 1 half ب 30 minute، يبقى 64 مستر degrees 30 minute. دي نفس الحكاية برضو اللي هي 53 and 1 over 4 degrees. تعال نشوف هنعملها ازاي بالكالكوليتر. لو انا عندي بقى الكالكوليتر ومحتاجين نجيب ال 53 and 1 over 4 degrees نجيب الكومبلمنتري ليها، كل اللي عليك انك هتستخدم الكالكوليتر هتقول له 90 مستر degrees. كلنا فاكرين المفتاح ده اللي هو كومات مستر ماينس. هنا تقدر تكتب ده as a mixed number زي ما هو مكتوب قدامك، تضغط shift وعلامة الفراكشن. طبعا لما تضغط shift علامة الفراكشن ظهر لي هنا ان انا ممكن اكتب النمبر الموجود عندي ده، هكتب 53 وبعدين يا مستر تطلع فوق عادي جدا اهو، وتكتب 1 over 4، هكتب 1 وانزل تحت واكتب مستر 4، وبعدين هطلع فوق كده واضغط علامة الايه الكومات، وبعدين اضغط equals. طبعا اداني 36 مستر degrees and 45 minute. انا دايما بحب افضل اكتبها بالديجريز والمينت، بعد كده لما تكبر ان شاء الله دايما تكتب الانجل اللي تطلع لك بالديجريز والمينت. يبقى انا هنا الكومبلمنتري انجل هتبقى 36 مستر degrees and 45 minute. بكده يبقى احنا انتهينا من درس النهارده. ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وشير مع اصحابك، سبسكرايب في القناه.